أعزائي المشاهدين، أهلا بيكم في حلقة جديدة من برنامجنا. والنهاردة بيشرفني وفرصة لطيفة جدا إني يكون معانا أستاذ الأدب العربي بجامعة نيويورك، الشاعر والروائي دكتور سنان أنطون، في زيارة قصيرة إلى القاهرة استغليناها عشان نقدر نعمل معاه هذا اللقاء. ازيك يا دكتور؟ أولاً شكراً لك والشرف لي. الله يخليك، شرف لينا ومنور القاهرة. النور نوركم. دكتور سنان كان موجود قبل كده في القاهرة من حوالي نقول 20 سنة مثلا في 2002 2003. أول حاجة طبيعي أسألك عن القاهرة ومصر، وخاصة إن أنا لما قلت لك إحنا المكان اللي هنصور فيه قلت لي لا لا لا، أنا حافظ، أنا عارف وسط البلد. ف يعني أول حاجة نظرتك للوسط الثقافي المصري، خاصة إن أنت عارف وسط البلد و والقاهرة ومصر. أولاً شكراً جزيلاً على الفرصة والحوار. يعني القاهرة هذا شيء معروف، مركز كانت لفترة طويلة المركز الأوحد والأول للثقافة العربية على كل النواحي، مش بس الثقافة الأدبية، الثقافة الموسيقية، ومكانتها معروفة مم. حتى في الشرق الأوسط وحتى في العالم الثالث. فمن الطبيعي أن شخص مثلي يعني كان له اهتمام بالأدب والثقافة من عمر صغير، أن بيروت والقاهرة تعني أشياء كثيرة. ويعني كنت محظوظا أنه أثناء دراسة الدكتوراه مم. منحة اللي حصلت عليها لإتمام البحث كانت في القاهرة في سنة 2002. وأنا كمان استغليت الفرصة وجودي في هذه العاصمة، المكان الرائع مم. والتاريخ العريق الثقافي والثقافة المصرية الشعبية، يعني كلنا نعرفها عن طريق الأفلام والمسلسلات والأدب. فكان فرحة رائعة أنه أعيش في القاهرة، المدينة الوحيدة غير بغداد، المدينة العربية اللي عشت فيها. طبعا كانت فترة صعبة لأنه 2002 بدأوا يدقون طبول الحرب، لكن أنا دائما في كل مدينة أحب أن أتعرف على المدينة عن طريق المشي. مم. فتعرفت على القاهرة وكان عندي عدد كبير من الأصدقاء، وأحببت القاهرة وكتبت فيها عدد من النصوص الشعرية، وأنهيت روايتي الأولى أعجام في القاهرة مم. في سنة 2002 وبعثتها للناشر في القاهرة، إضافة إلى كل الرأسمال الرمزي اللي تحمله لأي إنسان مهتم بالثقافة العربية. لي شخصيا يعني كانت محطة مهمة جدا. دائما بفرح لما برجع، طبعا لأنه بعدين ككاتب لكن كشخص عنده ذكريات جميلة. ومحبة كبيرة من قراء وأنا منظور وأنا محظوظ جدا طبعا. طيب، نصف أمريكي بالدماء يظهر من خلال الملامح، لكن كل عراقي، وتقول اختيار الهوية اختيار. صحيح، هو أنا زي ما ذكرت حضرتك، والدتي الله يرحمها كانت أمريكية، ووالدي عراقي، لكن ولدت ونشأت في العراق في بغداد. أعتقد أنه حقيقة أنه الوالدة أتقنت اللغة العربية، فإحنا في البيت باستثناء بعض الكلمات الإنجليزية في لحظات الحب أو لحظات الغضب، اللغة هي يعني أكسجين الثقافة. ولو أنا كان يعني بين الهزار والجد دائما يقولوا لي أنت نص أمريكي، أنت نص أمريكي، وعشان شكلي كمان يشبه الوالدة أكثر، يعني كنت فاكر أن أنا أوكي نصف أمريكي. انت لما رحت الولايات المتحدة قلت ان انا عراقي الهوية بشكل كامل. دائما هو الاصطدام أو التعامل مع الآخر المختلف يخليك تكتشف الذات. فلما رحت لأمريكا طبعا اكتشفت أن أنا يعني حسيت بغربة لها علاقة باللغة، مع العلم أن أنا كنت متقن للغة، لكن لها علاقة بالأرشيف الثقافي والذاكرة. كمان أنا رحت في وقت لسه ما كانش في تكنولوجيا وسائل التواصل. وبعدين العامل السياسي مهم جدا. يعني أنا ذهبت إلى بلد، صح البلد اللي ولدت منه، لكن البلد
كان دعم الدكتاتورية اللي أجبرتنا أنه نهرب من البلد، وكان لسه مخلص حرب 91 اللي أنا شاهدتها في بغداد، اللي هي حرب متوحشة دمرت البنية التحتية للبلد. وطوال التسعينيات اللي أنا فيها في أمريكا كان في حصار. أرجع المجتمع العراقي إلى ما قبل الصراع. فاكتشفت في أمريكا أن طبعا الهوية موضوع معقد، لكن أنا ذكرت موضوع مقولة أدوارد سعيد أن الهوية خيار، أن يعني قد تسنح للإنسان فرصة حينما يهاجر ويذهب إلى مكان آخر أنه يعني يكون على مفترق طرق ويقرر أنني أنا سأكون. والرواية اللي على وشك أن أنهيها تشتبك مع الموضوع ده، أن المهاجر عن شخصيتين، إحدى الشخصيات يقرر أن يقطع الصلة بالبلد الأم ويحاول أن يتأقلم، خلاص يدوب في المجتمع الأمريكي. وفي حد تاني الشخصية المقابلة أعتقد لا يستطيع أن يمحو الماضي. هل عشان كده سنان أنطون عاش 23 سنة في العراق، كل رواياته عن العراق، و32 سنة في أمريكا، لكن ما فيش ولا حتى الآن كتابة عن المهجر أو المهجر؟ يعني هو في مقالات بالعربية وبالإنجليزية أكثر عن هذا الموضوع. هو موضوع يعني بدون تخطيط بصراحة. مثل ما ذكرت أنا أنه لما تعيش 23 سنة، وأيضا 23 سنة محتدمة ب يعني أحداث هائلة، حروب ونظام ديكتاتوري، والذاكرة كلها محملة. وأنا أيضا يعني طبعا ممكن أن الشخص الذي يهاجر أو يسافر يكتب عن المكان الجديد، لكن أنا إلى الآن ما زال عندي خزين. والرواية الحالية اللي على وشك أن تنتهي يعني قسم من أحداثها تدور في الولايات المتحدة، لكن هي أيضا تتمحور حول شخصيات عراقية. مخزون الذاكرة دوت خلينا نقول، هل الرواية تقدر إن هي تكون بمثابة توثيق أو تاريخ اجتماعي، مش التاريخ الخاص السياسي أو الاقتصادي، لكن بسميه التاريخ الوجداني مثلا، أو تاريخ ما يحدث لوجدان الأفراد أو الشعوب مما يحدث من أحداث سياسية؟ يعني عندنا إعجام ما قبل 2003، عندنا وحدها شجرة الرمان من 2003، يا مريم 2010، وفهرس ما بعد ذلك، وكأنه تاريخ لما حدث في العراق. يعني هو التاريخ لما حدث ليس الغاية، لكن الرواية كجنس أدبي في واحد من أبعادها توثق لحقبة، توثق لشريحة أو شرائح اجتماعية. وحتى في الدراسات الأكاديمية مؤخرا في سياق التاريخ تدخل الرواية كرافد لفهم التاريخ. وأنا أذكر لك مثال من واحد من الصفوف اللي بدرسها يتعامل مع موضوع التاريخ والذاكرة، ونقرأ روايات عن تاريخ العبودية في الولايات المتحدة، عن تاريخ المحرقة النازية في أوروبا. وكان عندي طالبة، هي طالبة دكتوراه، وذكرت أنها قرأت مثلا أكثر من يعني 10 كتب عن موضوع العبودية في أمريكا، كتب تاريخية موثقة. وأنا لا أقلل طبعا من قيمة التاريخ، لكن عندما قرأت رواية لتوني موريسون، الرواية دي أدخلتها إلى أعماق ما شافتهاش في كتب التاريخ. التوحد مع الشخصية اللي موجودة في الرواية نفسها ممكن يدي أثر أكبر. طريقة السرد والبنية في تداخل حتى في يعني كتابة التاريخ أساسا. الأدوات المستخدمة فيها هي أدوات سردية، لكن طبعا بالنسبة لي على الأقل أنه أن لا تصبح الرواية مجرد توثيق. يعني العامل الجمالي دائما يبقى هو العامل الأهم والأول، الجماليات الموجودة في النص الأدبي. لكن أكيد كل رواية سواء شاءت أم لا فيها شيء من التوثيق، أو تعطي تضيء المجتمع والحقبة اللي بتكلم عنها. ده هيخلينا نروح برضو لنقطة، هي إن عندنا إعجام مثلا من الواضح إن هي فترة ما قبل الاحتلال،
فبالتالي جزء كبير منها هو ضد الديكتاتورية اللي كانت موجودة في العراق. والروايات الأخرى هي ما حدث بعد الاحتلال، وأنت في الولايات المتحدة الأمريكية، والموقف إنك ضد الديكتاتورية وأيضا ضد الاحتلال. وبينما في بعض الكتاب الآخرين مثلا زي خالد حسيني مثلا لا يذكر الاحتلال الأمريكي لأفغانستان في رواياته. فردود الفعل يعني إن هو في النهاية أنت مقيم في الولايات المتحدة وأنت عارف يعني، أو حضرتك كنت بتقول إن في الغرب ربما بيخلوا اتجاه معين يلبي ذائقة القارئ الغربي. يعني طبعا هناك دائما استثناءات، وهناك مساحة للمناورة، وهناك دور نشر صغيرة ودور نشر جامعية تفسح المجال لأساليب مختلفة لكتاب مختلفين. لكن وأنا أذكر هذا دائما وأذكر نفسي والآخرين به، أن السوق، هذا السوق في نهاية الأمر. كتاب سلعة سواء شئنا أم أبينا، والأدب سوق، والسوق يخضع لاعتبارات جمالية وفنية، ولكن لاعتبارات اقتصادية وسياسية. موضوع لا يتعلق فقط بأفغانستان والعراق، يتعلق بمثلا النظرة إلى ماضي البلاد، إلى ماضي العبودية، إلى ما حدث للسكان الأصليين. لكن أكيد الروايات أو السرديات التي لا تشكك كثيرا بالرواية الرسمية أو لا تزعج القراء سيكون وصولها أسهل، ستحظى بمراجعات أكثر، والناشر مش حيتردد أنه ينشرها. بعدين هناك شيء مهم وهو حقيقة أيضا كتب عنها الكثير. الأدب المترجم في الولايات المتحدة بالذات حتى مقارنة بأوروبا صعب جدا. هناك تخوف وهناك تردد من ترجمة الأدب، بالذات الأدب ربما من خارج أوروبا. فالموضوع معقد. أنا أكتب بالعربية، ربما أنا ليس في بالي القارئ الأمريكي أو القارئ الأجنبي. طبعا محظوظ الكاتب أو الكاتبة التي تصل إلى كل اللغات وكل الناس، لكن ليس هناك قارئ معين في بالي. وعندما أعتقد عندما تكتب بالعربية أيضا أو اللغة ستحدد ربما إلى حد ما بشكل واعي أو غير واعي لمن تكتب. بس عاوز أضيف إن مثلا لما واحد يكتب بالإنجليزي، يعني هو بشكل واعي أو لا واعي هيعرف إن الجمهور القارئ هو سيقرأ بالإنجليزي. طيب المسألة الطائفية تعتبر ركن رئيسي من كتاباتك أو موجودة بشكل كبير في الروايات. ده بيخلينا يعني، وده كان ظاهرة بشكل أكبر بعد 2003. وفي رواية يا مريم على سبيل المثال، ما بين يوسف اللي بيهرب لماضي ما كانش فيه المسألة الطائفية بالشكل اللي فيه عنف دوت، وما بين مها اللي شايفة إن المسألة الطائفية هي اللي بتطردها بره البلد أو بتخليها تشعر إن البلد دي ما تقدرش تعيش فيها. بس ده يخلينا أقول طيب، هل في زمن الديكتاتورية لم تكن المسألة الطائفية موجودة؟ هل وجود الديكتاتورية هو اللي بيمنع المسألة الطائفية، ولا وجوده بالشكل ده هو اللي ممكن يخلي لحظة ما يمشي المسألة تبقى أصعب وأكثر حد؟ يعني أولا أنا بس أريد أن أقول إن أنا بالنسبة لي شخصيا كتاباتي بتشتبك مع الواقع اللي يعيشه الإنسان والمكان اللي أنا مهتم به. فلما الطائفية السياسية تكون حالة مهمة جدا تقرر مصائر البشر وتقتلهم، أنا أكيد حيكون لها حضور تأكيد. فأنا كنت يعني في وقتها بستغرب إن في لبنان أو بعدين وراها في العراق أن الطائفية شيء موجود للأسف طائفية، ولكن كثير من الروايات تتحدث عن الواقع بشكل معقم وكأنه هي غير موجودة. بالنسبة لموضوع أنه موضوع بحاجة إلى تفكيك، مين اللي قبل مين؟ لا، أو ما معنى الطائفية أو معنى الطائفية السياسية، أنه هل هناك توتر بين المجموعات المختلفة في مجتمع؟ هذا موجود في كل المجتمعات. متى يصبح لهذا
متى تتغير أو كيف تتغير الحدود ويصبح لها معنى سياسي، تصبح مقولات سياسية تؤدي إلى عنف شديد. الطائفية لم تبدأ يعني في سنة 2003. وطبعا هناك يعني أسطورة تروج لها الأنظمة أنه النظام هو اللي بيحمي البلد من الطائفية، ولو انقلب هذا النظام الأمور لا تجري بهذا الشكل. لكن حصل ما عندناش وقت الآن نتكلم عن الموضوع، لكن حصل تحولات هائلة في العراق أثناء التسعينيات في زمن الحصار. ولكن بالتأكيد الاحتلال الأمريكي اللي فكك الدولة العراقية خلق نظام مبني على الطائفية والإثنية كمؤسسات سياسية، شجع وضخم الجذور الطائفية اللي هي موجودة من التسعينيات ومتعلقة بظروف إقليمية وظروف عالمية. لكن ما فعله الاحتلال الأمريكي وتشكيل مجلس حكم واعتماد يعني النظام اللي كان متبع بلبنان، نظام المحاصصة الطائفية، وبعض من ما يسمى بالأحزاب المعارضة العراقية التي كانت في طهران أو في لندن أو في أماكن أخرى، كانت أساسا لديها توجه طائفي. والاحتلال الأمريكي أو المخطط الأمريكي للحرب أساساً كان يركز على هذه المجموعات. حصلت يعني تفاعلات كيميائية أدت لأن الموضوع بقى بالشكل الكبير. أيضاً هو إزاي وسائل الإعلام للأحزاب الطائفية دي اللي دخلت إلى العراق وكانت ممولة بدأت تضخ الخطاب الطائفي تضخ هذه المقولات اللي تمثلها الكثير من الناس. لكن المهم أن نتذكر أن الانتفاضة اللي خرجت في 2019 في العراق أن عنوانها الرئيسي هو رفض كل هذا الخطاب. وعشان كده روايات سنان أنطون بتتكلم عن تأثير الصراع الكبير اللي بيحصل من فوق على الكعكة السياسية، تأثيره على الإنسان البسيط والله يعني اللي لا ناقة له ولا جمل، واللي كان في المعتاد بيتعامل مع أصدقائه من طوائف أخرى بشكل اعتيادي جدا زي يوسف وسعدون مثلا. البداية ليست مع الخطاب أو مع الملاحظات السياسية، البداية مع إنسان. يعني إذا أريد أن أكتب عن محنة شاب يضطر إلى العمل كممثل، لكن هو في خضم حرب يقتل فيها الناس أساساً على الهوية الطائفية، وهو ليس طائفياً، فلا يستطيع أن يعني كمان الهروب من كل هذا في عمل أدبي هو أيضاً موقف سياسي. وبالنسبة لرواية يا مريم، يعني أنا كنت أكتب الرواية أساساً كانت عن رجل لا يريد أن يترك البيت بالرغم من أنه كل عيلته سافروا. وأنا أكتب الرواية حصل الهجوم على كنيسة سيدة النجاة في بغداد، وردود فعل الكثير من الناس وبالذات المسيحيين العراقيين على الحدث خلاني أغير الرواية عشان أتعامل مع التحولات في الهوية والصراع بين الأجيال، وكيف تتغير صورة الوطن ومعنى الوطن، وكيف تضمحل الهوية الوطنية وتصعد الهويات الفرعية. أنت بتتكلم عن أن الوطن ربما يكون موجود داخل كلمات رواية يحملها معه مع الروائي. في رواية عجام عندنا هنا اللغة كانت وسيلة من وسائل المقاومة، أو من خلال حتى السخرية، خلال أن نقطة تتحط في مكان تاني فتغير المعنى أو تغيير ترتيب الحروف. وعندنا في المقابل هي وسيلة للقهر، وسيلة للتسلط، وسيلة لفرض رؤية موحدة، إن كل القواميس والمعاجم هو قاموس واحد وهو معجم واحد، وهناك في شخص بيبقى وراء مذكرات أو أوراق البطل يصحح الحاجات اللي هو بيكتبها بشكل تاني. بالنسبة لي موضوع اللغة وإزاي إن هي
ممكن تبقى وسائل متعددة سواء للسلطة أو للفرد. خليني أسأل اللغة بالنسبة سنان ألطو، سواء اللهجة المحكية، سواء اللغة الشعرية، سواء إن هي الوسيلة للتعبير عن كل الأفكار وكل القضايا وكل ما يقول بنفسه من خلال إن هو يكتبها على الورق. يعني اللغة، يعني لا يوجد شيء خارج اللغة، بمعنى إنه اللغة وسيلتنا لفهم العالم، لفهم ذواتنا. يعني هناك من يقول إنه أساساً لا وجود للفرد كفرد يعي نفسه وتاريخه وذاكرته خارج اللغة، صح؟ وإحنا كلنا ندخل إلى نظام اللغة ده. وبعدين فبالنسبة أنا سعيد إنك سألت عن إعجام، بس في المفارقة اللي تكلمت عنها أنت وجدلية العلاقة بين السلطة واللغة، وأنه السلطة دائما في أي نظام تحاول أن تحتكر المعنى بدرجات مختلفة، وطبعا الفرد يحاول أن يتخلص ويحاول أن يجد متنفسا. بالذات في العراق في حقبة البعث أيضا اللغة بارتباطها بالماضي العربي وبالمقدس أخذت أبعاد أخرى، وكان هناك تركيز على موضوع اللغة وموضوع المفردات. لكن أيضا مرة أخرى هي نابعة من الواقع، أنه بالرغم من كل العنف والرقابة احنا كنا في الجامعة نتلاعب باللغة من باب السخرية، وهذا موجود في أنظمة الدكتاتورية الأخرى. نتلاعب بالأغاني، نحاول أن نبحث عن متنفس، لأنه الإنسان دائما يبحث عن متنفس، والسخرية صمام أمان. فما أعرفش إذا أنا جاوبت على سؤالك ولا لا. إن اللغة كل شيء. اللغة كل شيء. طيب النقطة اللي عايز أتكلم فيها كمان إن في رواياتك في هذا الجو السريالي الكابوسي في أحيان كتير بنلاقي إن الموت والحياة موجودين مع بعض، متجاورين جدا. يعني شجرة الرمان اللي بيسقيها هو ماء الموت، أو الماء اللي بيغسل بيه جواد أو حمدون الجثث، فبينزل عشان يروي شجرة الرمان. في رواية يا مريم مثلا، رمزية النخلة إن هي الوطن أو الحياة في ظل كل القتل وعلى أساس الهوية أو على أساس الطائفة. ده يخليني أتكلم عن حاجتين: فكرة إزاي إني تقدير الحياة في وسط وجود الموت المجاني، والحاجة التانية رمزية الشجرة عند سنان ألطو. لا، وأنا يعني ده سؤال جيد جدا. في أشياء أنا تعلمتها أثناء الكتابة، يعني كنا في أثناء التفكير بمحنة جواد وبالتعامل مع تجاور الحياة والموت، اكتشفت أنا أشياء. وطبعا بالإضافة إلى القراءات الأخرى، أنه ربما لكي نستمر في الحياة بدون أن نصاب بالجنون أو يعني يكون لدينا انهيار عصبي، دائما نحن هناك حدود يرسمها المجتمع، ترسمها الثقافات أو الأساطير أو السرديات الدينية، وطبعا عشان تنظم الحدود بين الحياة والموت. لكن في تداخل دائما. يعني احنا وجودنا أساسا على هذا الكوكب للأسف الشديد مبني على قتل كائنات أخرى، صح؟ حيوانات أو حتى نباتات. فزي جواد يعني يكتشف في البداية، يكتشف أنه هناك فرق بين الاثنين، وأيضا يكون عنده أفكار عن الفن، وأن الفن هو احتفال بالحياة، بينما ينظر إلى مهنة والده أنها مهنة تقليدية. بس في النهاية هو يكتشف أيضا، يصبح عنده تقدير جديد لمهنة والده، ويكتشف أنه الطقوس تنظم الحدود بين الحياة والموت، وأن الحدود دي مش واضحة. يعني احنا نؤجل التفكير بموضوع الحياة والموت. يمكن ده نابع من حقيقة للأسف الحروب. يعني أنت أنا ما حاربتش ما كنتش جندي في يوم من الأيام، لكن لما أنت في عمر صغير يكون في حرب ويعود
يعود الشهداء وتشوف الأمهات يبكين على، فالموت ما كانش حاجة بعيدة أو غريبة. بالنسبة للشجرة يعني أنا واضح إني بحب الأشجار، ولكن بالعراق بالذات يعني، وفي بغداد أو في المدن الأخرى في الوسط والجنوب، النخل العراق كان فيه 35 مليون نخلة. كان واحد في منتصف القرن الماضي كان أكبر مصدر للتمور في العالم. لكن مرة أخرى هناك دائما أشعر أنا أن هناك الشجر أخو البشر بنوع ما، عشان مصير كتبت ده في الرواية، يعني مصير ممكن تنظر إلى تاريخ العراق من خلال ما حدث للنخل. كل النخل اللي قطع بسبب الحرب مع إيران، وبعدين التخريب اللي حصل، وصار للأسف العراق في كل زيارة أزورها العراق للأسف أيضا ليس هناك اعتناء بالنخيل. مع العلم احنا بنعرف الآن أن الأشجار دي لها فائدة كبيرة جدا في موضوع الاحتباس. انت بالنسبة لك كرمز للوطن نفسه؟ لا، لأن النخلة هي أساسا لها حضور هائل في تاريخ العراق وتاريخ وادي الرافدين. كانت شجرة مقدسة، لأن الإنسان في حضارة وادي الرافدين كان يأكل منها وكان يبني بيوته منها، والقوارب والأساس وكل حاجة. بعدين أهم شيء آخر أيضا، تقريبا في كل بيت هناك نخلة في العراق، وهناك أشجار رمان أيضا، فهو جزء من الخلفية يعني بعيدا عن الرواية، مخزون الذاكرة بتاع دكتور سنان، جزء من الذاكرة البصرية. طيب هروح لنقطة تانية برضو لفتت انتباهي في يعني كعنصر مشترك في الروايات. هو يعني حسيت وكأني سنان أنطون في رواياته بيأدي واجب تجاه شخص كتب رواية وسابها، وكأنه هو بيعرض هذه الرواية ويجد حيل سردية أخرى ما بين رواية جوه الرواية واللي بره دوت وتفاعلات الشخصيات، بمعنى إن أنا عندي إعجام في أوراق سابها بطل الرواية، عندي فهرس أيضا هي رواية الشخص اللي قبله هذا الأكاديمي القادم من الولايات المتحدة، عندنا في يوسف في مريم عندنا مجموعة من الصور ومن خلالها بنعرف العديد من الحكايات. ففكرة إن دايما عندك رواية جوه رواية، وإن أنت في مجال ما بين النص وما بين الواقع وتفاعله مع النص اللي احنا بنلاقيه. ما هو أنا قدر الإمكان يعني لما بدأت الكتابة أنه أيضا واحد يحاول أن يكتب بطريقة مختلفة وجديدة. لكن بالنسبة لي التجريب ليس غاية وهو وسيلة عشان يخدم النص. ففي رواية إعجام زي ما ذكرت حضرتك، الموضوع هو الكتابة واللغة، وسجين يكتب داخل السجن في الزنزانة، لكن هو يخاف من التعذيب وتخطر له فكرة الكتابة بدون نقط زي ما كان زميله في المدرسة يكتب. ودي لما بدأت تطورت بعدين، وأضفت إليها موضوع أن يعني عشان في هناك حاجة على أن الرقابة هي ليست واضحة جدا، لكن بعض القراء أشاروا إليها أن كل المخطوطة دي في نهاية الأمر عندما يعثر عليها يجب أن تدخل أيضا في النظام الأمني، وهناك محنة يمر بها الشخص، ولا تدخل على وزارة الحقيقة كما في 1984. لا يعني ضابط الأمن اللي يدوله مهمة تنقيط ده أمام مشكلة كبيرة جدا، عشان هو عندما يضع النقاط على الحروف يكمل ما يريد أن يقوله الراوي، أو يختار المعنى اللي هو عايزه يراقب المعنى. عشان يؤدي المهمة لازم يشير في الهامش إلى المعنى المقصود. بالنسبة لفارس كمان واحدة من الثيمات هي أنه كيف يكتب الإنسان تاريخ المهزومين وتاريخ الدمار. وفيها حوارات مع التراث السردي العربي، مع موضوع فارس، مع موضوع الإحاطة بشيء. وفيها كمان أنه لم أكن أشأ
سواء ككاتب أنا شخصيا أو للشخصية نمير. هناك إشكالية أن الذين يعيشون خارج بلد معين وهو يمر بمحنة أحيانا في كتابتهم عن البلد بيصدروا صوت اللي عايشين داخل الجحيم. فده كان بالنسبة لي الحل الفني والحل الأخلاقي، أن نمير لا يصادر رواية ودود، لكن يحتفظ بها ويضيف إليها ويتحاور معها. هي محاورة مع الرواية الموجودة داخل الرواية. طيب جواد بيقرر إنه هو يمشي وبيروح على حدود الأردن، ودكتور نمير هو أكاديمي عايش في الولايات المتحدة، ونعرف إن الدكتور سنان أيضا كان معاه ديوان للمتنبي وديوان للجوهري وهو رايح الأردن، وهو أيضا أكاديمي في نيويورك. دكتور سنان موجود قد إيه في رواياته بشكل؟ يعني هو أنا ضد التعميم، ولكن هناك دائما شيء من الكاتب أو الكاتبة في النص بكل تأكيد. وأنا ما عنديش مشكلة أحيانا بعض القارئات بالبحث وهم يعرفوا من مقالات أو من اللقاءات يطبقوا بين تفاصيل معينة. لكن يعني في مئات الآلاف العراقيين اللي تركوا العراق عن طريق الأردن عشان كان تحت الحصار، ده الطريق الوحيد. بيني وبين جواد لا يوجد تشابه كثير أبدا. يعني أنا ولدت في عائلة مسيحية في منطقة معينة وما رحتش للأكاديمية، لكن في صفات في رواية فارس كان هناك هو يعني لعب على الموضوع ده، واللي عملوا روايين كتير قبل. في أشياء مشابهة طبعا، لكن في أشياء مختلفة جدا. في حاجة مهمة جدا في رواية فارس، إن نمير يقرأ مقالة عن شخص يغسل الجثث ويقرر أن يكتب رواية، لكن في النهاية يفشل في كتابة الرواية. لكن سنان أنطون نجحت فيها. كمان يعني بس في حاجة غريبة وبسيطة جدا، إنه دار الجمل يضعون منشورات الجمل يضعون سيرة الكاتب في أول صفحة. فبالذات مع رواية فارس هيحصل إنه راح أمريكا درس فبيربطه مباشرة، لكن هي ليست رواية سيرة ذاتية. آخر سؤالين، السؤال قبل الأخير، وهو إني دكتور سنان أنطون لما بيتكلم أو يذكر بعض الكتاب فبيذكر شعراء في المعتاد، أو بيستعين باقتباسات من دواوين أكتر من روايات أو روائيين. وهو بالفعل سنان أنطون شاعر ليه ديوانين. الشعر والرواية والجدل ما بينهم عند سنان. لا، دي ملاحظة صحيحة، بس أنا أيضا يعني تكويني ككاتب في يعني عبد الرحمن منيف، غسان كنفاني، غائب طعمة فرمان الروائي العراقي، ونجيب محفوظ مهمين جدا. صح، عندي دائما اقتباسات للشعر، لأن أيضا نرجع للواقع أن الشعر موجود في حياتنا ونقتبسه. يعني ما عنديش جواب شافي للموضوع ده. الشعر جزء من التكوين، مش بس التكوين الأدبي والثقافي، التكوين النفسي عندنا في المنطقة وبالذات بالعراق. وأنا من جيل في الثمانينات لما بدأت يزداد وعي، وبدأت يزداد وعي الثقافي والأدبي، كان شعارات هدم الحدود والجدران بين الأجناس الأدبية كانت في أوجها يعني. وتكلمنا حتى قبل ما نبدأ بتسجيل الحوار هو موضوع الكتابة التي لا تنتمي بشكل واضح جدا إلى جنس أدبي معين، كان هاجس. وده موجود يعني في رواية عجام، في مقاطع شعرية هي فعلا أنا شفتها. وفي رواية فارس أحد النقاد ذكر أنه كثير من المقاطع يمكن أن تكون قصائد نثرية تقف لوحدها. فأنا يعني بحاول قدر الإمكان أنه ما هي الكتابة أيضا احتفال باللغة واحتفال بطاقات اللغة الموجودة، وبالذات إحنا المفروض في سنة 2022 أنه نجرب كل حاجة ممكنة. تأكيد. طيب
الحب الحقيقي لشريكة الحياة الروائية ابتسام عازم. وخلينا نقول بيت مش بس بيجمع فكرة الكتابة والرواية، وكون الزوج هو القارئ الأول والزوجة هي القارئة الأولى لكتابات الزوج، لكن كمان أعتقد هو بحكم أن الأديبة ابتسام عازم هي فلسطينية، فأنتم أيضا تتشاركان في فكرة المهجر أو الوطن أو صورة الوطن التي لم تعد موجودة. آم، لا، هو الوطن موجود. لا، الصورة، لأن أنت قلت إن أنا الحنين لصورة قديمة قد لا تكون موجودة دلوقتي. لا، هي الصور تتغير اكيد. يعني انا محظوظ انه المرأة اللي شريكة حياتي أديبة كاتبة وقارئة، فده واحد من الأشياء الكثيرة اللي بتجمعنا. لكن أكيد بالذات في الغربة الواحد يحتاج شخص يفهم التاريخ المشترك، واللغة عامل مهم جدا. وأكيد حقيقة إنه نحن من بلاد مرت طبعا سياقات مختلفة، لكن أكيد ده يساعد على إنه نفهم بعض بدون الحديث حتى، ونكمل بعض. وأنا محظوظ جدا إني وجدت هذه الإنسانة. وأكيد لأنه يعني في مقطع من قصيدة لمظفر النوابي: والمن تفهم تنويني وشداتي، ويعني خصوصيات دي كلها. فهي ابتسام هي اللي بتفهم تنويني أنا وشداتي، يعني تقرأني، وهذا أهم شيء في الحب. دكتور سنان أطول، في انتظار خزامة والزيارة القادمة للقاهرة ولقاء جديد مع حضرتك. تنورنا فيه في القاهرة. جزيل الشكر، ربنا يخليك. أعزائي المشاهدين، شكرا، وإلى لقاء جديد معكم إن شاء الله في حلقة جديدة.